بسم الله الرحمن الرحيم. دلوقتي يا شباب العربية اللي هي الهونداي والكيا حساس الكرانك الاتنين طرف، حساس الكرانك الاتنين طرف دي فيشته. تمام. قبل ما تغير الفيشة ديت لازم تعرف اتجاه الاسلاك، لان ساعات بتيجي الفيشة مش نفس الالوان. تمام. الفيشة لو مش نفس الالوان في عدلة فيه، يعني انت لو ركبتها مثلا اي حاجة في اي حاجة ممكن ما تدورش، يعني ليها عدلة. لو جبناها مثلا كده جبتها مثلا كده اي حاجه، دور كده كده نعدل الاسلاك تاني، نعدل الاسلاك كده نقلبهم. دور كده كده بطل، يعني كده الحساس ده الفيشه بتاعته ليها عدله، مينفعش يركبها اي حاجه. السلام عليكم ورحمه الله.